يلا يلا يلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بكم في قناة الاسود جيمنج. طبعا الشاو يا جماعة عندنا memes عراقي، فقبل الاسئلة كلها اشتراك مشاركة المقطع حتى يصير كل جديد، وضيفونا حسابي على الانستغرام موجود بس اول تعليق. لان ان شاء الله يا جماعة، ان شاء الله بعد كم يوم حسوي بث مباشر ونحكي مع بعض على القناة ان شاء الله. ويصير كل اشتراك. خلينا يا جماعة، خلينا نبدي بال memes. ويا جماعة خلينا نبدي بال memes. ضلع انطيني لفه، خذ عضه مني العض، والله مش عربي صحيح. بلا صياح. okay، طبعا اليوم يا جماعة راح اشبع ضحك memes، يعني العراقية يا جماعة ما يحتاجون تعريف بال memes. طحن الخواطر. الناس يعني دائما تحبه وياها عنبر. اكيد. والله سوي اللفة، سوي اللفة. ليش هاي اللفة؟ 750. 750. إيه. ها. عنبة فوقها. عنبر، عنبر، نحط العنبر. والله عنبة فوقها. ما شاء الله. بعد. طحن الخواطر، طحن الخواطر. لك شو عندك امتحان اليوم؟ كردي الطعن الاجوبة ويريد الاسئلة. لا تطرق الباب، يقول امرؤ احد نايمين. دق يلا، وش ترى صحيح؟ هاي الادوات كنت دائما اسويها، اروح ادق باب على الجيران. قبول هاي السنة، تم قبولك في كليه الزراعة قسم التفليس. تم لما ساعد امي في تقشير البطاطا. حبيبي ايش كاتب على رقمي يمك؟ كاتبك عارفيني من خمسة وش تشوفه؟ مواطن يصدر باستلام قطعه شط في ذي قار. شنو مواطن شبوط؟ قلنا ب 15000 مستعجل عليهم لان جاوبوا قبل. يصدم للتفكير، يصدم للرسم. من تجي مثلا واحد متكاتب اثنين وتسمع استشهاد يقول مدرس راح اطلع ورقة ثانية. ما فهمت. انا بالمقلوب ليش عبوس؟ عبوس يلبس النعال عدل. تعويض. عدل عدل عافية عدل عبوسي. عافية بالسبع. عافية. عافية عبوسي. هم يتغير يتحاسب من جديد. ايه امتحان دور ثاني. حبيبي شو وقت تتقدم لي؟ بس نشفها ملابسي. ملاحظة اغلب المطاعم اللي مستثمرين. اختي لك عيني افتح الدقمة، افتح الشباك، صار عندي حساسية يبو. لا يقول لك اغلب مطاعم النجف مستثمرين من غير دول، لحم مطاير للنخاع. يا جماعة اللي فهم يكتب لي بال comment، ما فهمت شيء. هذا حاسس استهزاء، مو بنية تبكي لان جابت 92 بالانجليزي. قلت بعد ما جبت 59. يا جماعة ثاني، يا جماعة ثاني. من انت نايم وتقابل اختك وتقول لك فدوى شغلي كاميرا ابني قام يبكي يريد يتفع. من تتاخر انت وصاحبك على الدوام يشوفك مدير. تلزم سرح كل واحد ياكل عاليا. واحد. مش تعرف صحيح، هاي جماعة كانت تصير فيها قبل. كان بدأ يا جماعة يشحتنا. ما اتحمل المسؤولية. انت ناقل حل من صديقك ويقول لك مدرس اشرح لي الكاتبة. شو تسوي يعني؟ هي هيك. هي هيك. البقية بحياتك اخوي على شنو؟ جدك مو ميت؟ وانت اثنين وما عندي، ناس عندها فلوس وناس عندها جمال وانا اثنين وما عندي. البيت كله معصبين انا بدون سبب. ما اعرف شلون اتعلق بيها وبلشت احبها ام عباس. فهمت. ضلع لفه اعطينا عضه. ماكش عضه. قبل ما يتوفى جدي الله يرحمه، الله يرحمه، انطاك صندوق قال له بيابا صندوق اتفق. شنو هو؟ ثلاثة باب صندوق كتب بيه خاشوقه. لما تشوف زملائك في الاختبار يطلبون آلة حاسب وانت قاعد الاجابة خالد بن الوليد. لازم تقعد على الدراسة مشان تنجح. انا عندك سفر مدرسية الساعة 7، انتم جوازك الساعة 6. بالشرف صحيح. يعني بالدوام ما حد يقوم، بس بالسفر ايش يسوون؟ السلام عليكم. كنت علي في سعيد يجي هو بالاسئلة. يا جماعة هاي دائما تصير بيه. الغالي اهلا بالطيب، تحياتنا تحياتنا. تعال وينك؟ اجيت شكو ابوي شاف المحادثة مالتنا تحرك تسوي شيء. اي هلك نايمين انت بالمطبخ الساعة 3 بالليل. واحد قال لي قرصه، انا قرصته، قال لي ايش بيك خرب؟ قلت له هذا يقول لي قرصة. بعدين افتهم قرصة خبز، زين ليش قرصة خبز مو قرصة صمون؟ كذلك اي. لازم كنت تغش. حسين قسما بالعراق. بتنقلبون وشوف صاحبك الجير طاب. انت زهراء اللي يا بالقسم؟ ايه صح، اليوم وقعتي بالدرج شنو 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 يعني مقتنع بشط شعرك؟ مو اكو ناس بتطلع رياضيات بيشتغل صحيح. بس تخطبها وتطلع عندها حساسية من الذهب. نيالك. يعني مالك نية. يا جماعة انتقوا يا جماعة، ما لحق. يا جماعة أنا بطيب القراءة. صباح الخير. صباح. لا. شنو؟ ما تاخذ طر عندهم وتفضل يجي قدامك يقول القرآن مو اني كرامتك. تشوفون هذا مرشح زهدي لو خستاوي. ما فهمت. ترى خلاص وانطرك وينك؟ وش؟ رخصتك استاذ حسن. يعني بعد ما سويت مشكلة رقم 150. 44 تدني لراسك وبالنهار وديك ولك انت من يوم واطلع برا الكل. من نصب اعصابك بحاسبة اثنين وتصدون اتصال. يا جماعة منو سوى؟ يكتب لي جواب بالكومنتات. انا ما سويتها بس اسويها. ام النمر، ام النمر، تحب ام النمر؟ ابوش موجود نايم ليش؟ صوتي عندي جايب نايم. يا جماعة القراءات ما راح اقراها. كنت اصلي دق تليفون امي قالت شنو اصدقائك يهود ما يصلون؟ خلاص قلت قال بعد ما من انت خريج وتخابرك مرشح مدير يوظفك. والله اتمنى انت تصير رئيس الوزراء. الو. الو. الو، هاي يعني الاتصالات الو. حجي تسمعني؟ بس توي فهمت. هاي ينزل على التراب شلون كذا. شو وقت ناوي تخطبني؟ تعرفين العمود الفقري؟ ايه اعرفه انا لا بحاول اساعد امي. من 15 ساعة بدون اكل وشرب المعدة. تقطع وجبة الغداء علي. ميت من الجوع. ليش ايش تحرموني بالنمسا؟ 215 ساعة بدون اكل وشرب. دايم. ليه ينام 15 ساعة بدون اكل وشرب يا جماعة؟ وجبة الغداء من حقي وترجعوني من الكم، لماذا؟ المعدة تقول ابراهيم ارحمني. ليش ليوش؟ المدرس الياباني نجاحك ونجاح الياباني وفشلك وفشلنا. المدرس العربي تنجح ترسب ما يقص مرتب. بعد ما في الدور الثالث. افتح ملهى ليلي العراق. اذا اكو شريك بس شرعي طبعا. خلي الشباب هاي تعيش الحياة. فقد الامل. الرفاهية. انت واهل الشركة مال السياحة والسفر يعني تفضلوا تروحوا تركيا. المدرس قال باجي سفره مدرسيه. والله شوف صحيح كل الطلاب تفرح. طلعت سفره مدرسيه؟ البنت صاحبك شب. Excuse me, ma'am, I got these for you. بنشوف كل مدرسة رقم عطلة وانت صاحبك والطالب الجامعة وقع عطلة. السلام عليكم، اكو عطلة؟ لا تمطر حالوب ما انت عطلة، الشوارع فاضية شنو تروح؟ المهم فازت. وات؟ هذا استهزاء لما تبيع ذهباتك وتشتري فيهم تاكسي ما ظل زلم يشد ظهرك. البقية بعدك اخوي عشان جدك مو ميت يطلع ورد 55. ماما يا عيونه انت عارفه جارتني مخوفه كيف عدني شو وقت ناوي تخطبني؟ تعرفين عمود هذا يكرر؟ نص ساعة وبتولد. طبعا صبغة وكالة. إيه؟ ما شاء الله ما شاء الله، السيارة حلوة ونظيفة، عدادها 200,000 وفيها ملكية 8 شهور، صبغة وكالة، فتحة، شاشة، مثبت، رنجات، ساعة، كرسي كهرباء، طبعا كل شيء فيها طبيعي. ضيع السيارة. سيارة نظيفة وماشي مش أكثر من 200، مش أكثر من 200,000 طبعا ماشي السيارة. لسه ابو السيارة والباع السيارة. يعني ما شاء الله عليها. وينك بالمقبرة؟ شو تسوي؟ وين؟ لا اندفن لان ما يسمع الكلام. فوق يا جماعة وصلنا حلو، اتمنى عجبكم، فلست لكم الاشتراك مشاركة المقطع حتى يصير جديد، وكتبوا يا جماعة بالكومنتات هل تريدون انزل لكم memes عراقي حلقات اكثر؟ اكتبوا جوا بالكومنتات ولا تنسوا لكم الاشتراك وضيفونا حساب بالانستغرام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.